عسلامة. عسلامة. مرحبا بك. وبيك يعيشك. منين جيت؟ من فوشان. من فوشان. نعيطوا لك باسمك ولا فلوريدا فلوريدا؟ كيما تحب تعيط لي باسمي ميساش، عيط لي باسمي. شنو اسمك؟ اسمي عبد القادر. عبد القادر، مرحبا بكم معنا عبد القادر. ايش نخلي لك الميكرو، انت تقدم روحك وتقدم شنو هي خدمتك وكيفاش معناها تجيب نهارك. نخرج ديما الصباح، نمشي ناخذ السلعة معناها بالجملة ونخرج نمشي نبيع معناها المجتمع للقهاوي، نخدم معناها نجيب في خبز، مش ما نقعدش معناها قدام الناس هات هات اعطيني هات. شنو تبيع عبد القادر؟ والله نبيع في الكروني، في ندبر في راسي، نخدم على روحي، ما نحبش نمد لا يدي لا نسرق لا نخطف لا نعمل شيء. علاش؟ خاطر السرقة والخطفة عمرها ما كانت توصل، الحلال هو اللي يوصل بصفة عامة. واحد كي يوصل في حياته، يوصل في الحلال بقدرة ربي راهو يوصل. من وقت يبدا نهارك؟ وقتاش تتوكل على ربي يا عبد القادر؟ كل يوم رحلتك اليومية احكيها لنا. والله كل مرة كيفية، مرة الصباح، مرة 8 متاع الصباح، مرة 6 متاع الصباح، كل مرة كيفية. أما اليوم راني مسبح. علاش؟ على خاطر السلعة، خاطر ما خديت بالجملة معناها من البارح للتو معناها ما رقدتش وقاعد نكمل فيهم بالعاني باش نروح، وزيد لا يزي، شوف نزيد نخدم ولا لا. تتعرض ساعات لمشاكل من الكليونات؟ أكثر وأكثر. أكثر وأكثر. كيفاش؟ أكثر وأكثر. فما اللي يحب، فما اللي ما يحبش يشري ويبدا ينبس فيك، فما اللي يبدا يقول لي في كلامه واش هو ما تغيظك روحك ساعات، عليه انت تخدم بعرق جبينك. انا ديما نقول كان ربي يهديهم هكا. انا ما نسمعش كلام، نسمع كلام مخي، كلام اللي يقول لي عليه مخي نمشي به هكا، ما نمشيش بكلامهم هم، خاطر مش مهم راهم اللي يمشي يجيبوا لي خبزتي كل يوم، لا نمشي انا نقوم انا نمشي نجيب خبزتي. ربي سبحانه وتعالى الرزاق. اي اما ديما الحمد لله، ديما انت تسعى. هاك قلتها. ولاباس معناها مكفي رويحتك بها الخدمة؟ شوية، اما الحمد لله، الحمد لله لاباس. اللي حبوا ربي واللي كتبوا ربي نرضوا به. على شكون تصرف في الدار عبد القادر؟ نقضي قضية باهية للدار ونروح. تعطي لميمتك؟ بيعت الحال، كان مش هذيك راني تو مش قدامك. تعاونها على مصاريف الدار؟ بطبيعة الحال. وحبيت نحكي على الشباب نتاع تونس. احكي تفضل. الشباب نحب نقول له إذا كان مش تعمل صنعة في بلادك وتحب تمشي تخرج بها بلاد الناس مش تفيدهم هما، راهي بلادك أهم وأهم وأهم وأهم، راهي بلادك هي اللي تنفعك خير. l'Europe لا. علاش؟ l'Europe خاطر معناها على خاطر صنعتك زيد تتمرمد أكثر، زيد يصير فيك ما راك ماكش باش تمشي غاديك باش تلقاها، مش فيسع باش تمشي غاديك باش تلقاها فيسع راهي جنة، لا راك باش تتعب تعب. يعني انت ترى اليوم نقعد في بلادي ونصور اللي كتب وكهو. حتى لو كان معناها تخدم في معمل ولا تخدم في الفريب ولا تخدم في، خلي ديما على ربي، خاطر كل شيء بدين الله. انا مش بدين الناس، بدين ربي سبحانه. حتى لو كان عندك صنعة في يديك اخدم بها في بلادك خير. في بلادك راك تعمل اللي تحب عليه، مش تمشي l'Europe لا. l'Europe راهي ماهيش باش توكلك فيها برشا الخبز، l'Europe راهي لا يزيد حتى على صنعتك زيد تذلك. شكرا عبد القادر، ان شاء الله ربي يوفقك. وتحيا تونس، وان شاء الله ربي يخلينا القيسو ان شاء الله. مرحبا بك. تحيا تونس.